هذا شاعر من يام العريقة، إنه الشاعر علي بن فجيح اليامي. أظن أخرجته. السلام عليكم، الله يمسيكم بخير. المقدمة، إذا في مقدمة عندي هذا المقام أكبر من الكلام. البارحة من منطقة نجران شرق القبلتين، شمال من مركز إخباش وغرب عن تصلالها، سريتها متوكلن الله مع المتوكلين، متحملن من الحمول خفافها وثقالها. علامة طيارة خذت حوالي ساعتين من منطلق توديعها لنقطة استقبالها، خذابها الكابتن على وجه المدرج لفتين، ثم استقامت واقلعت جعل السعد يبرالها. طارت وقمت احس بذنوب علي بيني وبين نفسي، عسى ربي ما يجزاني بسوء اعمالها. طارت وقمت احس بذنوب علي بيني وبين نفسي، عسى ربي ما يجزاني بسوء اعمالها. سبحان من سخر لنا هذا وما حم مقرنين، متى بشوف الارض لبه ضابها ورمالها. سبحان من سخر لنا هذا وما حم مقرنين، متى بشوف الارض لبه ضابها ورمالها. والحمد لله من جوي العرش جينا سالمين، و25 على يثرب يهل اهلالها. على اطهر بقاع خلقها الله رب العالمين، من حب راعيها نحب سهولها وجبالها. لبيه يا ديرة رسول الله خير المرسلين، وسلام يا روح خلقها الله ثم صلى لها. صلوا على خير العباد الاولين والاخرين، ما دام ربي يجزي الحسنه بعشر امثالها. صلوا على خير العباد الاولين والاخرين، ما دام ربي يجزي الحسنه بعشر امثالها. الاولى والثانيه والثالثه يا سامعين دعوه قبيله حرب وصلتنا ولبينا لها. يالله بجند من لدن ربي وسلطاننا مبين، يعين من عينه على العليا وجاي يرقالها. في حفل تم للعذر منها لسان ولا يمين، لولا غلا راشد وربعه ما تعنينا لها. في حفل تم للعذر منها لسان ولا يميل، لولا غلا راشد وربعه ما تعنينا لها. باسمي واسم يام العريقة حاضرين وغايبين، اقف هنا واعطي ما عليكم زود، يعلم الله ما يجينا. باسمي واسم يام العريقة حاضرين وغايبين، اقف هنا واعطي الرجال حقوقها وافعالها. يا هاجسي جعلك تموت ان كان ما جبت السمين، حتى السمان اختار لي يا هاجسي في جزالها. سلام تسليمة وفا على جميع الحاضرين، من طيبها ساق السحيمي فالها وعقالها. سلام تسليمة وفا على جميع الحاضرين، من طيبها ساق السحيمي فالها وعقالها. ما دام راشد كرم فحن كل بينا مكرمين، الشعر والشعار من جال البلاد الجالها. شاعر قبيلة حرب كنق النقد 45 عام، يا كم من ليلة من دون ربعة صالها. شاعر قبيلة حرب كنق النقد 45 عام، يا كم من ليلتنا من دون ربعة صالها. ويلا عسى صياف بن عواد للجنة هامير، رحل وخلف بصمتنا يا ابن الزمن ما زالها. قولوا امين. ويلا عسى صياف بن عواد للجنة امين، رحل وخلف بصمتنا يا ابن الزمن ما زالها. انا اشهد ان ربي خلقكم كل بيكم طيبين، اقولها واللي يعرف اهل العوايد قالها. انا اشهد ان ربي خلقكم كل بيكم طيبين، اقولها واللي يعرف اهل العوايد قالها. يلابه اللي خصكم ربي تعالى بحاجتين، تذكر بها شيبان حرب وشفتها في عوالها. الاولى ما تشتكي جيرانكم جور السنين، ولا شرح حلالكم يرعى قبل حلالها. الأولى جيرانكم ما تشتكي جور السنين، في ذمتي اني صادق. الأولى ما تشتكي جيرانكم جور السنين، ولا شرح حلالكم يرعى قبل حلالها. ومن غير شيختكم على وشك اشتاد شيوخ دين، وهذه هي أهم الخصال قصارها وطوالها. ومن غير شيختكم على وشك اشتاد شيوخ دين، وهذه هي أهم الخصال قصارها وطوالها. أقولها باسمي واسم يا من كعام العايلين قبيلة ما يجهلون العالمين أفعالها. ما عليكم زود، ما عليكم زود. أقولها باسمي واسم يا من كعام العايلين قبيلة ما يجهلون العالمين أفعالها. وإلى هنا والله على ما قلت خير الشاهدين، صلوا على روح خلقها الله ثم صلى لها بسلامة. كفو كفو، يستاهل، بيض الله وجهه. الله يبيض وجه الشاعر علي بن فجيح اليامي. كفو كفو. تحية خاصة.